السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. من داخل مكتب الهيئة العالمية للشبان بشارع رمسيس، وملتقى الثقافة والفن والإبداع للدكتورة أمل سندس. لقاء اليوم مع أحد قادة التعليم في مصر، مع الأستاذ محسن عبد المجيد، المسؤول عن الطلبة الوافدين ووزارة التربية والتعليم سابقا. أهلا وسهلا أستاذ محسن. اهلا بيك، اهلا بحضرتك. انا الاول مبسوط ان انا اتشرفت. ده شرف لينا احنا كمان بجد يعني. طبعا احنا قابلنا قبل كده الشرقية صح الكلام مع الأستاذ الناظر. حبيبي انا اخوك محسن عبد المجيد، كنت ماسك مدير عام النقاط الثقافيه في وزاره التربيه والتعليم سابقا، والحمد لله انا اللي كنت بمثل وزاره التربيه والتعليم في جامعه الدول العربيه والخارجيه. اهلا بحضرتك، اهلا بيك. وبصراحه انا دايما متابع جيد للطلبه الموجودين اذا كانوا وافدين ولا مصريين. يعني القصه مش موضوع ان الانسان طلع على المعاش، لا الموضوع مش معاش، انا بسميها كده على سن الشباب. لان بره موضوع الحياه العلميه والعمليه بعد سن الحياه، لما بيجي سن السن يقول لك انا بدات بقى اشم نفسي. فالحمد لله الحمد لله ان انا طالع على فكره داخل على 4 سنين. ربنا يديك الصحه. يعني في شهر 12 ده باذن الله هنكمل 64 ان شاء الله على خير. والحمد لله لغايه دلوقتي زي ما انت شايف صولات ودورات في كل مكان، مش موضوع لا طلبه وافدين بس، لا طلبه وافدين ومصريين وشاهدوا. يعني الحمد لله يعني الواحد مبسوط ان الواحد دي العمليات التعليميه ومصرنا الحبيبه دي قبل كل شيء. طبعا لان انا عارف عنك يا مجدي انت انسان ربنا يكرمك. وطبعا ابو المجد انت اخ طبعا. ربنا يخليك يا حبيبي. فانت راجل وطني زي حبيبي هشام الناظر، راجل وطني وجميل، فانا بحييكم من هنا من المكان الجميل ده، وانا اتشرفت بحضرتك. شرف لنا. اولا انا المستشار الاعلامي لنقابه معاشات بنك القاهره. شعار النقابه الحياه تبدا بعد السنين. شعار نقابه معاشات بنك القاهره الحياه تبدا بعد ال60. فهو زي ما حضرتك قلت من شويه. انا دايما بتضايق برضه السن ده ما هو ايه رقم في البطاقه يعني ليه الناس كده؟ لان في للاسف في نوعيات بمجرد ما يلاقي سن ال60 يريح. مش هيريح، بيريح ده بيخش يحط في نفسه في عقله كده يعني كريم ان انا بقى خلاص ومنتظر وكل تركيزه راح اصلي بتاع. طب ما احنا بنصلي وبنصوم وما بنسيبش خالص. صحيح. بس هل معنى كده ان انا ترمي تاني طول بيبقى اكيد؟ لا طبعا لا طبعا. انا فخور بكم. يعني احنا اسعد بلقاء حضرتك. ان شاء الله لينا جولات ان شاء الله. لان انا لسه كنت في مكتبه الزاويه الحمد لله، كان في لقاء جاي من هناك وكان في احتفاليه جامده هناك، وكان في مكتبه الزمالك. ومش عايز اقول لك في صوت دي، وبالذات في احتفاليه اكتوبر بالعام 52. مش عايز اقول لك انا كان مبسوط وفخور ان انا قناه وقيادات كبيره بيتصلوا بيا ان انا عشان عارفين انا الحمد لله راجل وطني بحب بلدي وبحب مصر، ويشرفني ان انا ابن الشرقيه. الشرف لنا. الشرف ان انا الشرقيه مش الشرقيه. احنا مش الشرقيه كلنا يعني. شرقيه بلدنا واهلنا وارضنا يعني. الله يخليك. وبشكرك وبكرر شكرا. احنا الاسد. شكرا لحضرتك. تحياتي لحضرتك. شكرا. في نهايه اللقاء كان معكم الدكتور مجدي الناظر، جريد بوابه تعجيل مصر وراديو يوسف. انتظرونا في اللقاء.